وانا حطيت شوية نتاع صدر تاع الدجاج، احشو واش حبيتو نتوما. هنا شوية بصل، شوية نتاع ثوم، وشوية تاع كزبر ومعدنوس، نخلطهم مليح حتى يطيبوا معايا. donc البهارات ماني عندي والو، عندي juste ملح، فلفل كحل وكركم، هذا ما راني راح ندير. انا جبت فلفلات بعد ما غسلته، juste نمسحهم هكا برك بالورق ونحي الراس تاعهم. هذا هنا نحي هذا هنا هكا، ونحي لهم bien sûr هذه القبيعه من هنا الداخل هكا، نوجدهم كامل كيما هكا ونمسحهم بالماء باش من بعد كي نقليهم ما يطيرش عليا الزيت هكا. انا بعد ما تقلى معايا bien دوك راح نحط له شوية فلفل ماشي بزاف، ودرت هنا قلت لكم شوية فلفل، فلفل كحل، ملح وكركم. وهنا وجدت مغرف تاع فرينه، donc وجدت هنا مغرف تاع فرينه قلت لكم. هنا في les ingrédients تاوعي هادو حطيت هنايا في طبسي، حطيت ثلاث فرماج مثلث، وراح نحط له fromage râpé، ورايحه ندير له البيض. نبدا donc نحط بسم الله، ولا ندير 4 pour l'instant، ندير 3. المهم نشوف كما نقولوا حنا الكمية لازم يعودليش كما نقولوا خاطر بزاف. voilà هادو 4، نخلط ونشوف ونحاول هذاك الفرماج ثاني نقسموه طراف طراف صغيرين. شوفوا هنا نجيب الخليطه تاعي ونبدا نعمر bien. كل ما نعمر كل ما نضغط، ماشي نضغط، ندير كما هكا الفلفل باش يدخل هذا لداخل. شوفوا ندير لها هكا برك يدخل كل الخليط هذاك لداخل باش تتعمر bien، يعني الفلفله ما تقعدلناش كما نقولوا من فوق معبيه ومن تحت فارغة هكا. شوفوا نجو دركا للطياب. اخي قلت لكم ديما سر الوصفة في الطياب تاعها. نجيب الفلفل تاعي ندير له كما هكا برك على راسو بالفرينه مليح هكا برك، ونجي هنا للمقله نتاعي نحط donc surtout النار لازم تكون ناقصه طول، نحطو juste الساع على فمو هكا حتى يتقفل معايا، يعني تدي هذيك الحموريه يطيب هذاك من فوق، ومن بعد نقلبو على جهة normale، الفلفله normale نقلبها. لازم النار تكون قليله ولا متوسطه باش يطيب الحشو لداخل، sinon الفلفل يطيب والحشو لداخل يجيكم ني. شوفوا هنايا زدت لها شوية نتاع الزيتون الخلطة هذيك، راح نزيد لها juste شوية برك، ولا قيمة مغرف صغيرة ولا نص مغرف صغيرة نتاع خميره الكاطو، وراح نحطها، راح نحطهم في ال moule هذا وندخلهم لل four. شوفوا هذه juste حبيت نوريها لكم. شفتوا ديك المغرف اللي خليتها تاع الفرينة اللي درت فيها الفلفل، كبيتها هنايا ما طيشتهاش، كبيتها هنا وزدت له شوية fromage râpé، وحتى هو راح نحطه في ال moule هذا كي طيب.